J'ai mis des نعطيك portable. السلام عليكم جماعة الخير، لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بخير. كاش تحواس؟ كيف الاحوال؟ كاش بحر؟ كاش تحويسه؟ كي راكم دايرين؟ شراكم دايرين فيها؟ الحمد لله على كل حال. انا خرجت اليوم شوية نتنفس شوية، رحت دخلت البحيرة، دخلت ال jardin شوية. الواحد كرهنا من الدار وكرهنا من هذا الروتين، كرهنا واحد شوية يخرج يتنفس. كيما كنتم تشوفوا انا نبغي البحيرة، نبغي نخرج شوية هكا، ما نخرجش بزاف في البحيرة، بصح نبغي هكا شوية نشم الهواء زعما يجيبوا الطاقة، اللون الاخضر زعما يجيب الطاقة الايجابية، l'énergie positive. هنايا البحيرة دايرين كما الكرموس، كاين الرمان، كاين هنايا زارعين كابويه، مشيمشه، البرقوق، زارعين الشلاطه فاني، كلشي. وهنا كانت عندنا مناسبة تاع طهارة تاع ولد خالي، طهر لوليدو. هي درنا شوية كاطو فال برك، هذا ما كان. كيما راكم تشوفوا درنا بوسو لا تمسو، تاع اكله هذه حلوة جزائرية مشهورة في الجزائر، بوسو لا تمسو. درنا هذا، انا دايرة الوصفة كي كتبتها في الفيديو. قلنا نديرو هنايا شوية نديرو الفال. وبابا الله يرحمه كان يبغي بزاف الدراري، وكان يبغي يعطي الحلوة للدراري، يعطي يعني كان يموت على الدراري، يحب بزاف. درنا ذا كاطو صدقه لبابا الله يرحمه، وان شاء الله تكون صدقه مقبولة، والدراري يستاهلوا مساكين مهما كان، وواحد يبغي يفرحوا يبغوا. ودرنا كاطو واحد اخر فاني نوع واحد اخر تاع هذاك كاطو شباب، هذا اللي درتو فاني الوصفة هذه يعني كتبتها تاع الكراميل وال sablé prestige je pense، بصح بالنوعيه خاصة، يعني ماشي كيما صابلي تاع موالف. درنا فيه ال gaufrette، درنا فيه الصوالح بزاف، جا هايل، جا يذوب في الفم، يعني تحبه تفوت بالخف كيما الفرماج. درنا الطهارة تاع وليد خالي، درنا هنا داروا الحنة هنايا، والحنه بالحليب والمازهر. وهنا العادة الجزائر يديروا كي يطهروا الواحد يديروا له الحنة فالبرك، هذا مكان. وباش هكا الحنة مليحة للدراري كيما كنتم تشوفوا. هذا وليد خالي مسكين. يا صاي تكتب برا، تكتب برا، تروح تروح. وهنا حطوا الكاطوات، وحطوا القهوة، حطوا توسا زعما ضياف ملي كانوا يجوهم، قعدنا شوية هكا قاعدين. الحمد لله على كل حال. هذه شوية خرجنا شوية هنايا في نهار خلاف، خرجنا شوية. واحد يبغي يبرد روحه مع ميرته، يبغي يبرد روحه ب la crème la glace. وكاين خرجه نسيت ما حطيتهاش، خرجنا هذا زمان في تلمسان ونسيت ما حطيتهمش les photos. هادو الفيديوهات تاع تلمسان في ولاية تلمسان في الجزائر، منطقة شابة هايلة هنايا في لالا سيتي je pense، لالا سيتي يعني شابين بزاف، مناطق تاع تلمسان شابين بزاف. واول مرة نطير في الفوق، يعني قريب يعني كنا خايفين، وانا اول مرة نركب هذا كيما يقولوا تيليفيريك، و طيرنا بها كاع. هي ركبنا على المنطقة شابه بزاف يعني ما شاء الله. طيب ركبنا شوية هكا، طرنا شوية الفوق. بصح واعرة اللي ماشي ما يحبش العلالي كيما انايا، يعني تجيه واعرة. Bon البنات، وصلنا لنهاية فيديو، ان شاء الله يعجبكم الفيديو. خلوا لي j'aime وتركوا لي تعليق، وسلام. لا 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 لا.